مغامرة وما تخوفش بكل، مغارة ياسر مزيانه، فما معناتها حاجات ما تشوفهم في حتى بلاصة اخرى، حاجة تشجع برشا. هذه من احسن الحاجات اللي فيها اللي ما ريتهمش في المغارات الاخرى هما النوازل الموجودين.